اللهم يا وهاب العطايا طهر نفوسنا من البلايا واغفر لنا ما خفي من الخطايا. اللهم ارزقنا قلوبا تشتاق إلى سماع آياتك وأرواحا تحلق في سماء مناجاتك. اللهم اجعل رمضان جلاء لأحزاننا وشفاء لأسقامنا ونورا يثقل موازيننا. اللهم اعط كل سائل منا سؤله وبلغ كل محب منا مأموله واجعل التوفيق والرضا محصوله.